خيمة بها يا سحاب المدايم، يا حيها المالك على ضمي البيت، يا خيمة بها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة بها يا سحاب المدايم. محاضرة الليلة مع فضيلة الشيخ عبد الواحد المغربي. الحمد لله الذي عم برحمته جميع العباد، وخص أهل طاعته بالهداية إلى سبيل الرشاد، ووفقهم بلطفه لصالح الأعمال ففازوا ببلوغ المراد. أحمده حمد معترف بجزيل الإرفاد، وأعوذ به من وابل الطرد والإبعاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أدخرها ليوم المعاد، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله موضح طريق الهدى والسداد، قامع الجاحدين من أهل الزيغ والفساد، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الأكرمين الأجواد، صلاة نبلغ بها نهاية العمل والمراد. أما بعد، أحبتي في الله، أيها الإخوة والأخوات، إن الحديث عن الله حديث ذو شجون، حديث تهش له النفوس وتطمئن له القلوب وتنشرح له الصدور، كيف لا وهو الذي أوجد كل نسمة وبراها، وخلق كل نفس فسواها، وألهمها فجورها وتقواها. كتب الله سبحانه وتعالى برحمته الفوز والفلاح لمن زكاها، وقضى بعدله وسابق علمه سبحانه وتعالى الخسران على من دساها، فقال سبحانه في محكم التنزيل: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. نعم أحبتي في الله، لا نستطيع في هذه الدقائق القليلة أن نصف الله سبحانه وتعالى بأسمائه وصفاته كلها، ولا نقدر، لأن الله سبحانه وتعالى أعظم من ذلك وأجل. قال سبحانه: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. أسمعتم أحبتي؟ أسمعتم إخواني وأخواتي لهذه الآية العظيمة؟ وما قدر الله حق قدره. اسمع لتدبرها ولتأملها ولتفسيرها من أهل العلم. يقول السعدي يرحمه الله في تفسيره لهذه الآية: ما قدر هؤلاء المشركون ربهم حق قدره ولا عظموه حق تعظيمه، بل فعلوا ما يناقض ذلك من إشراكهم به في أوصافه وفي أسمائه. نعم والله، ما عظموه بمحبته، ما عظموه بطاعته، ما عظموه في قدرته، ما عظموه في أسمائه وصفاته. وإني أسائلكم إخواني وأخواتي: وهل هناك أحد يستحق التعظيم والإجلال والتقدير غير الله؟ لا والله. هل هناك أحد لا يستحق الحب الأعظم إلا الله؟ لا والله. إنه الله سبحانه وتعالى، إنه الله الغفور الرحيم، إنه الله القائل في محكم التنزيل: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
وأن عذابي هو العذاب الأليم. لا ينبغي والله أحبتي أن نحب أحدا إلا الله، لأن الله هو الغفور الرحيم. كل محبوب سوى الله سرف، وهموم وغموم وأسف. كل محبوب فمنه لي خلف، ما خلا الرحمن ما منه خلف. إنه الله المنعم المتفضل علينا بوافر النعم سبحانه وتعالى. إن حبه سبحانه وتعالى جعل رسولنا الكريم وحبيبنا وقدوتنا صلى الله عليه وسلم يناجي ربه صباح مساء، فيدعو بذاك الدعاء. فهل دعا منكم بهذا الدعاء أحد؟ وهل قاله في هذا المساء أحد؟ اسمع لدعاء المحبة والتقدير والإجلال لله سبحانه وتعالى. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أصبح يقول: اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. وإذا أمسى دعا بذلك، فقد أصبح أو أمسى للفضل والجزاء، أصبح شاكرا لنعمه، من الشاكرين. هيا أحبتي نستشعر هذا الدعاء ونستشعر معه حلاوة المحبة والإجلال والتعظيم لله سبحانه وتعالى، حتى ندخل ضمن أولئك الذين عناهم النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: 3 من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه، كما يكره أن يقذف في النار. إن استشعار حلاوة المحبة والإجلال والتعظيم لله أحبتي في قول الله: ألا بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. إننا أحبتي ينبغي أن نحمد الله على نعمه العظيمة وآلائه الجسيمة. عدوا النعم التي عليكم ووالله لن تستطيعون حصرها. وهو القائل لنا سبحانه: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. ظالم لنفسه، ظالم لله سبحانه أمام نعمه وهو يغدق عليه. فعلينا أحبتي أن نستشعر فيض النعم، نعم في النفس، نعم في الهواء، نعم في الصحب، نعم في الإخوان، نعم في الزوجة والأولاد، نعم في البيت، نعم في كل مكان، نعم تلاحقنا صباح مساء. والله سبحانه ينعم علينا ويمهلنا ويتجاوز عن تقصيرنا وخطئنا. فهيا أحبتي نستشعر فيض هذه النعم التي أنعم الله سبحانه وتعالى بها. كذلك من النعم نعم الأمن والأمان، ونعم الثبات والاستقامة على أمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. هذه الخيمة المباركة التي تلقى فيها المحاضرات من أجل النعم عليكم يا أهل أبها، والله من أجل النعم التي أنعم الله بها علينا في هذه البلاد الطيبة المباركة، أن نجتمع على مائدة القرآن، أن نجتمع على سنة النبي العدنان صلى الله عليه وسلم، فنتذاكر سويا ونتدارس سويا هذه النعم، فنخرج بإذن الله شاكرين لنعمه. احمد الله يا عبد الله على هذه النعمة،
وأجلها نعمة الأمن والأمان الذي نعيشه في هذه البلاد. فاللهم أدم علينا الأمن والأمان في ربوع بلادنا. اللهم من أرادنا وأراد ديارنا ومقدساتنا بسوء، وأراد بشبابنا فتنة وبنسائنا تبرجا وسفورا، اللهم فاجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء يا ذا الجلال والإكرام. أحبتي، إن أردت أن تستشعر فيض النعم عليك فتذكر كم النعم التي أنعم الله بها عليك. فالله هو الذي خلقنا ورزقنا وأعطانا وكفانا وآوانا وأعطانا من كل شيء، فهل نحن قابلنا هذه النعم بالشكر أم بالكفران؟ هل نحن قابلناها بالثبات والاستقامة أم بالزيغ والانحراف؟ اسأل نفسك. وكما ذكر ابن رجب الحنبلي في جامع العلوم والحكم قصة ذاك الرجل الذي عبد ربه 50 سنة، صائم قائم ذاكر لله في كل حال، في حله وترحاله، إلا أنه معجب والعياذ بالله بعمله، معجب بما يقدمه من طاعات ومن عبادات، فأراد الله أن يبتليه ليرده إلى الحق، ليرده إلى طريق الحق والثبات والاستقامة. فضرب له عرق إخوتي في رقبته هنا، فما نام ولا استراح ولا قام ولا صام ولا عبد ربه في ذاك اليوم، بل هو متوجع متأوه من شدة الألم الذي أصابه في رقبته. فسكن العرق أحبتي عند بزوغ الفجر، يومه وليلته متأوه متألم من شدة الألم، فسكن العرق. والله أحبتي اسأل نفسك، سكون الألم، هدوء المرض، الصحة والعافية التي أنت تعيش فيها، أليس ذلك نعمة؟ بلى والله، من أجل النعم عليك هذه الصحة التي تعيش فيها من الله سبحانه وتعالى. فأرسل الله على مدرجته ملكا يخبره بماذا؟ اسمع وتأمل وتدبر ما قاله ذلك الملك لذلك الرجل. قال له: إن سكون تلك النعمة، هدوء الألم، هدوء الوجع في رقبتك، يساوي عبادته 50 سنة. الله أكبر، 50 سنة يساوي هدوء الألم. فكم ينعم أحبتي علينا ربنا سبحانه من النعم. لك الحمد، لك الحمد يا الله، لك الحمد يا غفار. ما هل نصيب وما تاب يا من يقبل التوب مذنب. لك الحمد حمدا يملأ الأرض والسماء، كثيرا غزيرا ما يعد ويحسب. فلولاك ما هاجت شجوني ولا رنت عيوني ولا خدي بدمعي مخضب. فأنت الذي من جود يمناك عدتي وزادي، وفيك المدح يحلو ويعذب. نتوب فعاملنا بلطف ورحمة، فحلمك مبسوط وفضلك أرحب. فما حيلتي إن لم تغثني برحمة، ووا حسرتي إن رد لي فيك مطلب. ذكر الطبري في تاريخه في فضل نعم الله على العبد أن أحد الصالحين دخل على هارون الرشيد، فلما نظر إليه هارون الرشيد علم أن ذاك الرجل ما جاء إلا ليأمره أو لينهاه، وذلك والله من صدقه ومن نصيحته ومن أمره بالمعروف والنهي عن المنكر. فقال له هارون الرشيد لما جلس عنده: عظني. وكان أمام هارون الرشيد كوبا من ماء، فقال: يا أمير المؤمنين، لو بحثت عن هذا الكوب من الماء فلم تجده فماذا تفعل؟ قال هارون: أضحي بنصف ملكي حتى أجده. فقال له الرجل الصالح: وإن شربته واحتبس فيك ولم تستطع أن تخرجه فماذا تفعل؟ قال: أضحي بنصف ملكي الآخر حتى أخرجه. فقال له الرجل: إذا لا تفرح بملك
لا يساوي شربة ولا بولة. لا تفرح بجاهك، لا تفرح بقوتك، لا تفرح بشبابك، لا تفرح بمعصيتك، بل افرح بطاعتك، افرح بمراقبتك، افرح يا عبد الله بثباتك واستقامتك، افرح بقرآنك، افرح بذكرك لله سبحانه وتعالى، افرح يا عبد الله ويا أمة الله بتعظيمك وإجلالك لله. قال الله: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. ثم قال الله بعد ذلك: فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إذن الفرح المحمود الذي تنبسط له النفس وينشرح له الصدر هو سعادة القلب وحلاوته وتمتعه وتلذذه بمحبة الله وطاعته سبحانه. هذا هو الفرح المحمود، يوم أن يفرح ويكون سعيدا بطاعة الله، سعيدا بثباته واستقامته على أمر الله سبحانه وتعالى. إذن لا بد أن نراقب الله، لا بد أن نلتزم أوامره وأن نحبه غاية الحب. قال الله: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. أتدبرتم معي بقلوبكم وبجوارحكم وبعقولكم هذه الآية العظيمة في محبة الله سبحانه وتعظيمه؟ إذن يتأكد لدينا أحبتي أن الحب مثل هذا الشراب، إذا شربه القلب وإذا انطبع في قلبك حب الله وحب طاعته وحب ذكره فاعلم أنك من أسعد الناس. الحب الصادق أحبتي في قلب الواحد منا هو ذاك الحب الذي يطهر النفوس من الشهوات ومن الشبهات ومن النفاق ومن حب غير الله. الحب الصادق هو ذاك الحب الذي يطهرها من الغل والحقد والبغضاء والضغينة والشرك بالله وقتل النفس المحرمة المعصومة إلا بالحق. شراب الحب يعرف بالمذاق وما كل السقاة له بساق وليس بعاشق من لا تراه من الشهوات طهر والنفاق. إذا ما عشت لا أنسى إلهي به أسمو من الأخرى المراقي. أحب الله عن أدب وصدق أحب الله عن أدب وصدق ولا أرضى سوى التقوى خلاقي. ومن عرف المحبة عن يقين حرام أن يميل إلى فراقي. وكيف أحب غير الله يوما وليس سواه في الأكوان باقي. نعم أحبابي، نعم إخواني وأخواتي، لا ينبغي للإنسان أن يحب إلا الله، لأن هذه البشرية وهذا الكون كله ذاهب، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. لا إله إلا الله. تلك القلوب
التي تحب الله فيها صفات. تلك القلوب المعظمة والمجلة لله لها أخلاق. فالقلوب لله الصادقة الخالصة له مفضية، والسر عند الله سبحانه علانية. فربنا سبحانه غفور عظيم رحيم، لا تختلف عليه اللغات ولا تلتبس عليه الأصوات، لا يعزب عن علمه موجود ولا يغيب عن بصره مخلوق ولا يخفى عن سمعه مسموع، يعلم السر وأخفى. اسمع ماذا قال لقمان لابنه وهو يعظه، ولعلك أن تعظ ابنك أو أن تعظ أخاك أو أن تعظين أختك أو قريبتك بهذه الآيات، فما يوجد أعظم موعظة من أفضل موعظة من القرآن. أفضل موعظة تعظ بها من تحب أن تعظه بكلام الله سبحانه وتعالى. قال لقمان لابنه، اسمع ماذا قال وتأمل وتدبر. قال الله سبحانه: يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. إذا لا تعصيه يا عبد الله، فربك مطلع عليك رقيب على أعمالك. ينبغي أحبتي أن تحب الله غاية الحب فلا تعصيه أبدا. أحبتي، إذا كانت النعوت الجميلة والصفات لله سبحانه وتعالى عندما يدعوه بها فقد دخل ذلك المحب إلى حبيبه وهام وجدا بربه وطار لبه وعقله حتى صار مشغولا كيف يرضي خالقه، كيف يقدم له فنون الطاعة والعبادة مع خطئه، مع اعترافه بخطئه وجرمه. وهل يعذب أحبتي ربنا الغفور الرحيم إنسانا ملك حبه كل جوارحه مع تقصيره وزلله؟ وكلنا ذاك. فسبحانك ربنا لا تعذب أنفسا دلت عليك. سبحانك ربنا ما أحلمك على من عصاك. سبحانك ربنا ما ألطفك بمن دعاك. وهنيئا والله لك أخي وأختي إن كنت من أهل الحب الصادق لله. هنيئا لك هذا الحب، والله إن فاتتك الدنيا كلها بأهوائها وشهواتها وكنوزها ودورها وقصورها، إذا كان الله حبيبك فأنت في أعظم سعادة وفي أفضل حال. صدق فيك قول الشاعر: هنيئا لمن أضحى وأنت حبيبه، ولو أن لوعات الغرام تذيب، وطوبى لصب أنت ساكن سره، ولو بان عنه إلفه وقريبه. وما ضر صبا أن يبيت وما له نصيب من الدنيا وأنت نصيبه، ومن تك راض عنه في طي غيبه، فما ضره في الناس من يستغيبه. عبيدك في باب الرجا متضرع، إذا لم تجبه أنت من ذا يجيبه. بعيد عن الأوطان يبكي بذلة، وهل ذاق طعم الذل إلا غريبه. تصدق على من ضاع منه زمانه، ولم يدر حتى لاح منه مشيبه. أحبتي، إنه الله الغفور الرحيم القائل: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. إن أعظم حب لخالقك أن تخلو به
في ظلام الليل، تدعوه، تناجيه، تتضرع إليه، تنطرح بين يديه، فهو يحب سبحانه دعوة حبيبه ويغفر له، كيف لا وهو ينزل في الثلث الأخير من الليل فيقول: هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. فأين المحبون؟ أين المحبون؟ منشغلون. أين المحبون لربهم؟ هناك منشغلون بالأهواء والشهوات. محب خلا بالحب خلوة واحد، خلا بحبيب والظلام له ستر، يقول: بذلت الحب يا منتهى المنى، ويا نور قلبي أنت لي سيدي ذخر. إلهي أقل لي عثرتي وامح زلتي، فإني مقر خائف متضرع. إلهي لئن خيبتني وتركتني، فما حيلتي يا رب أم كيف أصنع. إلهي حليف الحب بالليل ساهر، يناجي ويبكي والغفول يهجع. إلهي لئن تعفو فعفوك منقذي، وإني يا رب الورى لك أخضع. أيها المحبون لله سبحانه وتعالى، إن أردتم أن تدخلوا في معية الحب لله فتأملوا دائما وأنتم تمشون في حلكم وترحالكم، تأملوا وتدبروا أسماء الله الحسنى وصفاته العلى. والله ما تأملها واحد بصدق وبإخلاص إلا وجد الراحة والسعادة والسكينة والطمأنينة في قلبه، يجد الأنس بالله عندما يتأمل ويتدبر. الله عليم بصير خبير. والله ما تأملها واحد منا بصدق إلا قاده ذاك التأمل إلى تعظيم الله ومراقبته في السر والعلن. إن الله سبحانه لا ند له ولا نظير، واستغنى عن الوزير والمشير. أسماؤه الحسنى، صفاته عليا، ليس كمثله شيء، وهو السميع البصير. أحاط بكل شيء رحمة وعلما، وأحصى كل شيء عددا. علم ما كان وما سيكون وما لم يكن، لو كان كيف يكون. يعلم مقدار كيل البحار، وعدد قطر الأمطار، وجريان الأنهار، ومثاقيل الذر والأحجار. لا تواري منه سماء سماء، ولا أرض أرضا، ولا بحر ما في قعره، ولا جبل ما في وعره. أحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. تأملوا أحبتي عندما يحدو ابن القيم بالأرواح، يحدوها في النونية، يثني ابن القيم يرحمه الله في نونيته على ربه، فيستمطر الدمع حينما يذكر أسماء الله وصفاته لكي نعظمه، حينما يذكر خالقه ومولاه بما هو له أهله سبحانه وتعالى، فيستمطر الدمع من المحبين الخائفين الوجلين. اسمع يا رعاك الله ماذا يقول ابن القيم في أسماء الله الحسنى وصفاته العلى. يقول: فهو العلي بذاته سبحانه، إذ يستحيل خلاف ذا ببيان. وهو الذي حقا على العرش استوى، قد قام بالتدبير للأكوان. حي مريد قادر متكلم، ذو رحمة وإرادة وحنان. هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن، هي أربع بوزان. ما قبله شيء كذا ما بعده شيء، تعالى الله ذو السلطان. ما فوقه شيء كذا ما دونه شيء، وذا تفصيل ذي البرهان. فانظر إلى تفسيره بتدبر وتبصر،
وتعقل لمعاني، وانظر إلى ما فيه من أنواع معرفة لخالقنا العظيم الشان. وهو السميع يرى ويسمع كل ما في الكون من سر ومن إعلان. وهو البصير يرى دبيب النملة السوداء تحت الصخر والصوان، ويرى مجاري القوت في أعضائها، ويرى بياض عروقها بعيان، ويرى خلالات العيون بلحظها، ويرى كذاك تقلب الأجفان. وهو العليم أحاط علما بالذي في الكون من سر ومن إعلان. أسمعت يا عبد الله؟ أسمعت يا أمة الله صفات الله وأسماءه الحسنى عند ابن القيم؟ فهيا نعظم الله غاية التعظيم. هو العلي العظيم الجليل الجميل، كيف لا؟ وهو المجيد السميع البصير، كيف لا نعظمه؟ وهو العليم بكل شيء، كيف لا نعظمه؟ وقد رتب الله الفلاح والتقوى والفوز لمن عظمه سبحانه في أسمائه وصفاته وفي أوامره وفي نواهيه. قال سبحانه: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال سبحانه: ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. إنه الله سبحانه وتعالى، إنه الله الغفور الرحيم، إنه الله جل جلاله الذي قال للسماوات والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين، فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. زين الله سبحانه السماء الدنيا بمصابيح، وجعل القمر فيهن نورا، وجعل الشمس سراجا. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر، ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون. فهل تعظم الله يا عبد الله؟ تسبح له السماوات ال7 ومن فيهن، ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. انظر وتأمل عجيب صنع الله في الكون. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. ثم ختم الله بقوله، اسمع وتأمل: إنه كان حليما غفورا. كل السماوات تسبح، وهذا الإنسان الظلوم الجهول العاصي لا يسبح. لماذا؟ لأنه غارق في الشهوات والمعاصي والعياذ بالله، لأنه منحرف عن الجادة وعن الصواب. ختم الله هذه الآية بالمغفرة والرحمة منه سبحانه. يقول السعدي، اسمع للكلام النفيس، لماذا ختم الله هذه الآية بقوله إنه كان حليما غفورا؟ يقول يرحمه الله: إن الله حليم غفور لم يعاجل بالعقوبة. من قال في قوله تكاد السماوات والأرض تتفطر منه وتخر له الجبال، ولكنه أمهلهم، أنعم عليهم، رزقهم، دعاهم إلى بابه ليتوبوا، دعاهم ليعطيهم الثواب الجزيل ويغفر لهم ذنبهم، ولولا حلمه ومغفرته لسقطت السماوات على الأرض وما ترك على ظهرها من دابة. انتهى كلامه رحمه الله. نعم والله ربنا سبحانه غفور رحيم، فهيا نعظمه، هيا نجله، هيا نأتمر بأوامره وننتهي عن نواهيه، هيا نحمده، هيا تلهج ألسنتنا صباح مساء بحمده سبحانه. إن كنت من الحامدين، إن كنت من الشاكرين، فاحمد ربك يا عبد الله على ما أعطاك من نعم، فربنا يستحق الحمد، يستحق سبحانه الحمد
واسمع لابن القيم إذ يقول عن الحميد، يقول: وهو الحميد فكل حمد واقع أو كان مفروضا مدى الأزمان، ملأ الوجود جميعه ونظيره من غير ما عد ولا حسبان، هو أهله سبحانه وبحمده كل المحامد وصف ذي الإحسان. هيا نحقق الحمد أحبتي في أقوالنا وأفعالنا، فهل نحن شكرنا الله على قضائه وعلى نعمه، أم نحن عصيناه؟ فلا إله إلا الله ما أرحمه، ولا إله إلا الله ما ألطفه، ولا إله إلا الله ما أكرمه على من عصاه. إنه الله الغفور الرحيم، يعبد فيشكر، يعصى فيغفر، لا يهتك الستر، يجيب المضطر، ينصر دعوة المظلوم، يجبر كسر المكلوم. العفو إليه أحب من العقوبة، والرحمة أقرب عنده من العذاب، والحسنة ب10 حسنات ويضاعف لمن يشاء، والسيئة عنده ب1 ويتوب على من تاب ويبدل السيئات حسنات. فلا إله إلا الله ما أكرمه. قال سبحانه: من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. وقال سبحانه رحمة ومغفرة بعباده: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. أرأيت؟ توبتك تبدل سيئاتك حسنات. حيي ستير حكيم، لا يعاجل عباده بعصيانهم، ولكنه يعفو ويصفح عنهم سبحانه إذا تابوا وأنابوا إليه. إنه الله الغفور الرحيم. اسمع لابن القيم في النونية إذ يقول في ذلك: وهو الحي فليس يفضح عبده عند التجاهر منه بالعصيان، لكنه يلقي عليه ستره فهو الستير وصاحب الغفران. وهو الحكيم فلا يعاجل عبده بعقوبة ليتوب من عصيان. وهو العفو فعفوه وسع الورى لولاه غار الأرض بالسكان. وهو الصبور على أذى أعدائه شتموه بل نسبوه للبهتان. قالوا له ولد وليس يعيدنا شتما وتكذيبا من الإنسان. هذا وذاك بسمعه وبعلمه لو شاء عاجلهم بكل هوان. لكن يعافيهم ويرزقهم وهم يؤذونه بالشرك والكفران. يا عبد الله، يا أمة الله، انظر في نفسك، تأمل عجيب صنع الله فيك، تدبر عجيب صنع الله فيك. هل أتى عليك حين من الدهر كنت شيئا مذكورا؟ هل كنت يا عبد الله ويا أمة الله شيئا مذكورا؟ ألم تر كيف أوجدك من العدم؟ ألم تر كيف حفظك في أصلاب آبائك وأجدادك، تتقلب من صلب إلى صلب، ومن أب إلى أب، ومن جد إلى جد، إلى أن خرجت من ظهر أبيك ماء مهينا، خرجت من ظهر أبيك ماء مهينا، واستودعت في رحم أمك علقة بمشيمة، ثم مضغة، ثم سواك عظاما، فكسى عظامك لحما، وجعل لك السمع والبصر والفؤاد، فخرجت
إلى هذه الدنيا في أجمل صورة وأحسن شكل، ولكن يا خسارة يا خسارة، خرج الإنسان خصيما مبينا. خرج ذلك الإنسان الضعيف ليجادل في ربه بغير علم ولا هدى ولا كتاب مبين. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. عبد الله، أمة الله، انظر إلى عقلك، المح بصرك، تحسس سمعك، وقد فكرت في معصيته، فهل فجعك الله في عقلك؟ قد نظرت إلى ما حرم الله، فهل خطف منك بصرك؟ قد سمعت ما نهاك الله عنه، فهل ثقل منك سمعك؟ قد مشيت إلى ما حرم الله وحذرك منه، فهل عطل منك جارحة؟ لا إله إلا الله ما أحلمه، ولا إله إلا الله ما أكرمه على من عصاه، ولا إله إلا الله ما ألطفه على من عارض أمره. قتل الإنسان ما أكفره، سبحانه رفيق، من صفاته الرفق، يحب الرفق ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف، يعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف. فأين من يستبيح الدماء اليوم بدون حجة وبغير طريق ولا محجة؟ أين الرفق؟ أين الرحمة؟ وقد بعث نبينا صلى الله عليه وسلم بالرحمة. من صفاته سبحانه أنه جواد، عم جوده كل شيء، ودود، يحب من أحبه وقرب منه. إذا ما الواجب عليك عندما تتأمل أسماء الله وصفاته؟ أن تتقرب إليه، أن تتقرب إليه بجميع القربات والطاعات، لأن الله غفور رحيم. يا عبد الله، أخي وأختي، انظر لمن حولك، تأمل من حولك، زر المستشفيات، كم من ضرير وأنت تبصر، كم من أصم وأنت تسمع، كم من مقعد وأنت تتحرك، كم من مريض وعافاك، كم من سقيم وشافاك، كم من محروم وأعطاك، كم من فقير وأغناك، كم من ذي حاجة واقف بالأبواب في ذل حاجته وقد قضى لك حاجتك، كم من ذي مبتلى ببلوى قد عافاك الله منها. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. عدوا النعم لن تحصوها، لن تستطيعون حصرها، إلا أن الإنسان يقف عاجزا أمام هذه النعم. إنه الصادق المخلص لربه سبحانه، فيا سبحان الله على حلمه وكرمه على عباده العاصين. اسمعوا أحبتي، اسمعوا لهذا الحديث القدسي الذي يدل على رحمة الله ومغفرته بعباده سبحانه وتعالى. يقول الله: يا عبادي يا عبادي إنكم لن تبلغوا نفعي فتنفعوني ولن تبلغوا ضري فتضروني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. أرأيتم؟ ثم يقول الله: إنما هي أعمالكم أحصيها لكم فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. إنه الله في عظمته وملكه وجبروته، إنه الله الغفور الرحيم. إذن من ينقذك من همومك؟ من ينقذك من غمومك؟ من ينقذك من مصائبك؟ إنه الله الغفور الرحيم. يكفيك ربك، يحفظك ربك، يحفظك في حلك وترحالك،
لأنه الله ذو الرحمة الواسعة ذو الفضل والإحسان. ولله در ابن القيم حين يقول: يكفيك من وسع الخلائق رحمة وكفاية ذو الفضل والإحسان، يكفيك من لم تخل من إحسانه في طرفه كتقلب الأجفان، يكفيك رب لم تزل ألطافه تأتي إليك برحمة وحنان، يكفيك رب لم تزل في ستره ويراك حين تجيء بالعصيان، يكفيك رب لم تزل في حفظه ووقاية منه مدى الأزمان، يكفيك رب لم تزل في فضله متقلبا في السر والإعلان، يدعوه أهل الأرض مع أهل السماء فكل يوم ربنا في شان، وهو الكفيل بكل ما يدعونه لا يعتري جدواه من نقصان. أحبتي في الله، الواجب علينا بعد عرض هذه الأسماء الحسنى والصفات العلى لربنا سبحانه أن نحب ربنا غاية الحب. فمتى ما وقع الحب أحبتي في قلوبنا عظمنا الله، عظمناه في أوامره ونواهيه، فإن الله سبحانه قد وصف أهل الإيمان، جعلني الله وإياكم منهم، قولوا آمين، وصفهم بأنهم أشد حبا لله. فبعد أن ذكر أهل الكفر والشرك والعصيان بقوله: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. الواجب أحبتي بمحبتنا لخالقنا أن نتقرب جميعا بأنواع الطاعات والقربات محبة له وتذللا إليه، ليس مكافأة ولا جزاء، لأننا لا نستطيع أن نكافئ الله تعالى أبدا مع نعمه. يجب أن تلهج ألسنتنا بالحمد والثناء والتبجيل صباح مساء والشكر له، لأننا نحن المذنبون المقصرون في حق الله، بل المجرمون المعترفون بذنوبنا، وهو يتحبب إلينا سبحانه بوافر النعم. هيا أحبتي نشكره، هيا نشكره، هيا تلهج ألسنتنا في كل أوقاتنا بحمده وشكره إلى يوم القيامة، وما يساوي ذلك والله نعمة واحدة من نعمه سبحانه. لك الحمد حمدا نستلذ به ذكرا، لك الحمد حمدا نستمد به ذكرا، وإن كنت لا أحصي ثناء ولا شكرا. لك الحمد حمدا طيبا يملأ السماء وأقطارها والأرض والبر والبحر. لك الحمد حمدا سرمديا مباركا يقل مداد البحر عن كنهه حسرا. لك الحمد تعظيما لوجهك قائما، لك الحمد في السراء، لك الحمد في الضراء، لك الحمد مقرونا بشكرك دائما، لك الحمد في الأولى، لك الحمد في الأخرى. لك الحمد يا ذا الكبرياء، ومن يكن بحمدك ذا شكر فقد أحرز الشكر. لك الحمد ما أولاك بالحمد والثناء على نعم أتبعتها نعما تترى. لك الحمد حمدا أنت وفقتنا له وعلمتنا من حمدك النظم والنثر. لك الحمد حمدا نبتغيه وسيلة إليك لتجديد اللطائف والبشرى. لك الحمد كم قلدتنا من صنيعة وأبدلتنا بالعسر يا سيدي عسرا. لك الحمد كم من عثرة قد أقلتنا ومن زلة ألبستنا معها سترا. لك الحمد يا خالقنا، لك الحمد فأنت حبيب الطائعين، لك الحمد فأنت ملاذ الهاربين وملجأ الملتجئين وأمان الخائفين. لك الحمد فأنت تحب التوابين وتحب المتطهرين. إنه الله أحبتي رب العالمين، أرحم الراحمين، أقدر القادرين، وأحكم الحاكمين.
فهيا أحبتي نحمده ونشكره. أعظم آيات في القرآن للحمد والشكر ارجعوا إليها الليلة في القرآن وتأملوها وتدبروها مع زوجاتكم وأولادكم في سورة النمل. بدايتها قوله: قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. ثم قال الله: أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون، إلى أن قال سبحانه: بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. نختم أحبتي بتلك القصة العظيمة التي نتأملها جميعا في فضل الله وفي كرمه للتائبين العائدين، وكلنا والله ذاك نريد أن نتوب إليه وأن نستغفره في كل أوقاتنا، فربنا سبحانه وتعالى عفو رحيم، ونبينا صلى الله عليه وسلم يذكر له في المجلس الواحد أكثر من 100 مرة توبة واستغفارا. فهذا رجل عصى الله سنين عديدة، لم يعرف الطاعة يوما، فلما عرفها وذاقها تنزلت الرحمة على قومه. فقد روي أحبتي أنه لحق ببني إسرائيل قحط على عهد موسى، فخرجوا إلى الصحراء وهم 70,000 أو يزيدون، فقال موسى: إلهي أسقنا غيثك وانشر علينا رحمتك وارحمنا بالأطفال الرضع والشيوخ الركع، فما زادت السماء إلا تقشعا وما زادت الشمس إلا حرارة، فنادى موسى ربه: يا رب أسقنا غيثك وانشر علينا رحمتك وأنزل علينا فضلك وكرمك. فنادى الرب موسى: يا موسى يا موسى إن فيكم عبد يبارزني بالمعاصي 40 سنة، فبشؤمه منعتم القطر من السماء فمره أن يخرج من بين أظهركم. فقال موسى: يا رب عبد ضعيف وصوتي ضعيف أن يبلغ وهم 70,000. فقال: يا موسى منك النداء وعلينا البلاغ. فتكلم موسى ونادى: يا أيها العبد يا أيها العبد الذي بارز ربه 40 سنة بالمعاصي، اخرج من بين أظهرنا، فبشؤمك منعنا القطر من السماء فلم يخرج أحد. ففطن ذلك العبد أنه هو المعني وأنه هو ذاك الذي أذنب وعصى ربه 40 سنة. فلما علم أنه لم يخرج أحد من قوم موسى علم أنه هو المخاطب، فأدخل وجهه في ثوبه وتاب إلى ربه وقبل منه سبحانه وتعالى، وقال له: يا رب عصيتك 40 سنة، عصيتك 40 سنة فأمهلتني، وها أنا اليوم تائب مقبل عليك فاقبلني. فأقبل السحابة فأمطرت عليهم كأفواه القرب. فقال موسى: يا رب سقيتنا ولم يخرج من بين أظهرنا أحد. فقال الرب: يا موسى سقيتكم بالذي منعتكم به. فقال موسى: يا رب أرني هذا العبد الطائع حتى أنظر إليه. فقال الله: يا موسى عصاني 40 سنة فسترته، عصاني 40 سنة فسترته، أفأفضحه وهو يطيعني؟ إنه الله الذي من سأله أعطاه، إنه الله الذي من لجأ إليه غفر له. فمن الذي فزع إليه فما أمنه، ومن الذي أمله فما بلغه؟ هو سبحانه أمان الخائفين وناصر المظلومين وجابر المكسورين وأنيس المستغفرين.
يريد الله أن يخفف عنكم، وخلق الإنسان ضعيفا. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. إذن هيا أحبتي نستغفر الله ونتوب إليه ونعود إليه من ذنوبنا ومعاصينا وهو ينادينا: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. فأين أسير الخطايا؟ أين من يقرع الباب؟ أين من يدعوه سبحانه؟ أسير الخطايا عند بابك يقرع، يخاف ويرجو الفضل فالفضل أوسع، مقر بأثقال الذنوب ومكثر، ويرجوك في غفرانها فهو يطمع. فإنك ذو الإحسان والجود والعطاء، لك المجد والإفضال والمن أجمع. فكم من قبيح قد سترت عن الورى، وكم نعم تترى علينا وتتبع. ومن ذا الذي يرجى سواك ويتقى، وأنت إله الخلق ما شئت تصنع. فيا من هو القدوس لا رب غيره، تباركت أنت الله للخلق مرجع. ويا من على العرش استوى فوق خلقه، تباركت تعطي من تشاء وتمنع. بأسمائك الحسنى وأوصافك العلا، توسل عبد بائس يتضرع. أعني على الموت المريرة كأسه، إذا الروح من بين الجوانح تنزع. وكن مؤنسي في ظلمة القبر عندما يركم من فوق التراب وأودع. وثبت جناني للسؤال وحجتي، إذا قيل من رب ومن كنت تتبع. ومن هول يوم الحشر والكرب نجني، إذا الرسل والأملاك والناس خشعوا. ويا سيدي لا تخزني في صحيفتي، إذا الصحف بين العالمين توزعوا. وهب لي كتابي باليمين مثقلا، لميزان عبد في رجائك يطمع. ويا رب خلصني من النار، إنها لبئس مقر للغواة ومرجع. أجرني يا إلهي، فليس لي سواك مفر أو ملاذ ومفزع. نسأل الله أحبتي بمنه وكرمه وبأسمائه الحسنى وصفاته أن يدخلنا في رحمته. اللهم أدخلنا في رحمتك واغفر لنا وتجاوز عنا. اللهم اغفر لنا وتجاوز عن تقصيرنا وخطئنا وعمدنا وجهلنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم حبب إلينا الإيمان، زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا ومن له حق علينا، ومن أحبنا فيك وأحببناه فيك، ومن حضر مجلسنا هذا وما كان يستمع لهذه المحاضرة. اللهم اغفر له وارفع قدره وأعلي منزلته يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سريع قريب مجيب الدعوات. اللهم من أرادنا وأراد ديارنا وأراد هذه البلاد الطيبة بشر ومكر وكيد وسوء، وأراد بالمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها شرا وكيدا ومكرا، اللهم فاجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم حقق لنا موعودك على لسان حبيبك صلى الله عليه وسلم. قوموا مغفورا لكم
قد بدل سيئاتكم حسنات. اللهم وفق القائمين على هذه الخيمة الطيبة المباركة، واجزهم خير الجزاء، وارفع قدرهم، وأعنهم يا ذا الجلال والإكرام، وارزقهم رزقا واسعا من عندك يا كريم يا رحيم، واشملهم برحمتك وعطفك وحنانك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد. يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حيها مالك على ضمي البيت.